بسم الله الرحمن الرحيم. حبايب قلب الكابتن ريشه، كلمتين كده يا اخوانا ابين لكم. بس انا كنت بقول امبارح وايه عن اكرم توفيق وعن مروان عطيه، وهنشوف الناس دي سمعت كلامي اصلا ولا انا بهزي وبقول كلام في الفاضي كالمعتاد. هنشوف كده دلوقتي. مروان عطيه ومعانا اكرم توفيق، ركزوا يا ابني، انتوا غالبا انتوا اللي هتلعبوا. نركز حلو قوي. الكور هتتلعب في كوره طويله هتتلعب، المهاجم الطويل بتاع الترجي هيسقطها على حدود ال 18. لازم تبقوا واقفين، لازم يبقى انتوا الاثنين. الكوره الثانيه احنا اللي ناخدها مش هم اللي ياخدوها. اتفرج بقى يا معلم، لعيبه الاهلي بتعمل ايه. تمام، بص كده يا اخوانا، الكره اتلعبت طويله زي ما انا قلت، في مهاجم من الترجي تمام هيردها، خلاص اتردت ماشي. بص بقى عشان انا تعبت يعني. بص الكره اتردت اهي تمام، في لعيب محدش عارف هو بيعمل ايه اللي خد الكوره ده ماشي. في بقى اخ فاضل محترم واقف على خط ال 18 زي ما انتوا هتشوفوه دلوقتي كده. ده واقف على خط ال 18 لوحده، اكرم بيبص له ومفيش حد قرب منه يعني خالص، مفيش حد من اللعيبه. حظنا حلو الكره دي جت اوف سايد اهي، طلعت بره. بس لك ان تتخيل ان انا ده قايله من امبارح وربنا. بص بقى يعني انت لك ان تتخيل، ادي الكوره تمام، ادي اللعيب سندها طبعا ما حدش ضغط عليه. بص بقى المفروض مين اللي واقف على خط ال 18 ده؟ هو المدرب بتاعهم مش عبيط يا جماعه، المدرب بتاعهم عارف ان دي نقطه ضعف للاهلي، عشان كده قررها النهارده. المره دي ما دخلتش يا جماعه، ما ينفعش ده، احنا مصر كلها عارفه ان دي الغلطه بتاعتنا. انت هنا كاكرم وكان اللعيب اللي موجود تقريبا ده حسين او مش عارف مين معاه، ايا يكن، لازم يا جماعه اللعيب اللي واقف على الخط ده ما يبقاش لوحده، ده واقف على كوس ال 18، ما حدش بيقول له انت بتعمل ايه، ده يجيب بنالتي يا جماعه. يعني يا ريت تسمعوا كلامي والله يا جماعه، عشان انا تعبت اقسم بالله. السلام عليكم.